بسم الله الرحمن الرحيم. سلكتيا بويزي عنتر بن شدادة عبسيسكوغ. معلقة. هل غادر الشعراء من متردم، أم هل عرفت الدار بعد توهمي؟ أعياك رسم الدار لم يتكلم، حتى تكلم كالأصم الأعجم. ولقد حبست بها طويل الناقة، أشكو إلى سفء الرواكد جثمي. يا دار عبلة بالجواء تكلمي، وأمي صباحا دار عبلة واسلمي. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، إن كنت جاهلة بما لم تعلمي. ولقد ذكرتك والرماح نواهل، مني وبيض الهند تقطر من دمي. فوددت تقبيل السيوف لأنها لمعت كبارق ثغرك المتبسم. لما رأيت القوم أقبل جمعهم يتذامرون، كررت غير مذمم. يدعون عنتر والرماح كأنها أشطان بئر في لبان الأدهم. ما زلت أرميهم بثغرة نحره ولبانه، حتى تسربل بالدم. فازور من وقع القنا بلبانه، وشكا إلي بعبرة وتحمهم. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى، ولكان لو علم الكلام مكلمي. ولقد شفى نفسي وأبرأ سقمها، قيل الفوارس ويك عنتر أقدمي. والخيل تقتحم الخبار عوابسا، من بين شيظمة وأجرد شيظمي. دلل ركابي حيث شئت مشايعي، قلبي وأحفزه بأمر مبرم. لا يحمل الحقد من تعلو به الرتب، ولا ينال العلا من تبعه الغضب. ومن يكن عبد قوم لا يخالفهم، إذا جفوه يستردي إذا عتبوا. لله در بني عبس قد نسلوا، من الأكارم ما قد تنسل العرب. لئن يعيب سوادي فهو لي نسب، يوم النزال إذا ما فاتني النسب. ما زلت ألقى صدور الخيل مندفقا بالطعن، حتى يضج السرج واللبب. فالعمي لو كان في أجفانهم نظروا، والخرس لو كان في أفواههم خطبوا. والنقء يوم اطراد الخيل يشهد لي، والضرب والطعن والأقلام والكتب. وليت خيالا منك يا عبل طارقا، يرى فيض جفني بالدموع السواكب. سأصبر حتى تطرحني عوادلي، وحتى يضج الصبر بين جوانبي. مقامك في جو السماء مكانه، وبائي قصير عن نوال الكواكب.